جثث اون بورد. هو في حاجه وقعت؟ تمام كده. النهارده دلوقتي هندخل الفار زون فول 106 من الفجوه الزمنيه الف. انت مين؟ عمر. وحشتني يا عمر، وحشتني. بس انا وقعت تحت ايدي وثيقه بحثيه سريه. الغسالة دي بتاعتك؟ احنا مستقبل عمر اللي انت نفسك تشوفه. يا لهوي لو اللي في دماغي ده صح، انا وانت لما نكبر هنخترع آلة زمن. احنا فين؟ يا نهار اسود على التسعينات واللي بيحصل فيها. يا نيد فور سبيد 1. انتوا عارفين شعارنا ليه تنشر غسيلك الوسخ؟ ما تجيبه الاول نغسلهولك، ساعتها نديهولك عشان تنشره، لان ساعتها لما يصير ممكن نزق برجوله شويه؟ شايف عروستك لما تكبر؟ انا جاي المهمه محدده ولازم انفذها. قدرت اعرف مين عدونا. يا نهار اسود، الغساله فين؟ كل الغسالة دي أسعد البيت. فين الغسالة؟ انطقوا! كل واحد يرجع على زمنه ونفضها سيخ. أنا اللي غلطان.